السلام عليكم. هاني غنحط فيديو عاوتاني، ونتمنى ما يكونش تا شي رد، ونتمنى ما يكون وصلني تا شي رد خايب في ال privé ولا في ال commentaire ولا في سميتو. انا راه بغيت غير نفيدكم معايا وصافي. انا راه ما ليا لا اناقة ولا جمال، ما عندي فيكم حتى هدف. المهم اليوم غنحط لكم فيديو ديال القديره. هكا كدهني البلاصة اللي بغيتيها تكبر، كدهنيها بالزيت مزيان. انا بالنسبة ليا كنت بغيت هاد الجناب، انا دابا راه شوية بخير يعني، ولاو عندي شوية، ما بقاش كيما الاول. النوبة الاولى كنت كنغلط غير من الفوق، كنغلط غير من الفوق، لتحت ما كانش عندي. المهم كندهنوا شوية الزيت، كندهنوا شوية زيت اركان مسوسه ولا زيت اللوز مرة. كدهني، تحاولي ديري بحال شوية ماساج بحال هكايا، كدهني مزيان تدخل تشرب الزيت، يشربها اللحم. كديري نص شمعة، كديريها في غليقه ديال شي قرعه من الاحسن، باش ما تحرقكش ولا تقدري، باش ما تحرقكش ولا الله يحفظ توقع شي حاجة ولا هكا. من الاحسن تديري احتياط ديالك وديري هذا حتى تقدر، هذا كيحرقك الدموع ديال الشمع، ديريه بحال هكايا وتشد. وعاوتاني كتحتاجي لقرعه الشكلاط، قرعه الشكلاط قاويه وفمها كبير، شي حاجة يكون فمها كبير وصافي. كما كتشوفوا اللحم بدا يتجبد، اللحم طلع، الشمعة طفات. ملي هكا غتبقاي ديري دوزي على دوزي على البلاصة اللي بغيتيها تكبر. هذه هي الطريقة ديالها. يعني راه واخا تبان لكم ساهله في الفيديو، راه باش تطبقيها على لحمك راه صعيب. المهم هاد العملية كدار، ديري بحال هكايا. هاد الطريقة بالنسبة كديريها للجناب، كديريها للفخاد، كديريها حتى للسيكان. اما السيكان من الاحسن ديري قرعه فمها صغير، حيت ما نقدروش عليها، حيت قاصحة شوية في السيكان. بالنسبة لهذه الطريقة كديرها هاد الطريقة اللي وريتك دابا كديرها من بعد من اللحم كيتعود، حيت ما تقدريش تجري القرعة بحال هكايا النهار الاول. النهار الاول غديريها غادي تجري لهذا، تقدري تزرقي اللحم ولا تقدري يوقع عليه شي حاجة. من الاحسن خليتها تتعود اللحم على القرعة حتى يتجبد اللحم شوية. المهم اللي بغيت نوضح لكم، ملي تشدي اول مرة غتشدي الشمعة وغديريها في ديك الغليقه اللي قلت لكم، وغتخليها غتيبان لك اللحم ولا بحال هكايا، وغادي تحيدي القرعة وغديري نفس الطريقة هنايا. غتشعلي الشمعة من جديد وغادي تعاودي ديريها وعاودي تجبد اللحم وديريها، ديريها مثلا هنا وهنا وهنا وهنا. النهار الثاني كذلك الا قدرتي ديريها شوية تبقاي تجري القرعة غير بشوية حتى اللحم يتعود عليها. 3 ايام الاولى حتى اللحم، المرة الثالثة المرة الرابعة غتولي تجيك ساهله، ما بقيتيش غادي تحسي بداك الضرر اللي كنتي تحسي به النوبة الاولى. المهم البنات هذه هي الطريقة ديال القديره. راه كما درتها كما حطيت الفيديو داك النهار راه تقريبا بحال.